ازيكم يا حلوين؟ النهاردة هنعمل حاجة حلوة جدا جدا جدا، خليكم معانا للآخر عشان تشوفوا. هنعمل النهاردة بركان الألوان. أنا جايبة شوية رملة وحطاها في طبق كبير، جايبة كوبايات، ممكن تجيبوا كوبايات، ممكن تجيبوا علب صغيرة، أي حاجة زي كده، وربطتهم بأستك عشان ما يقعوش من بعض، أستك زي ده كده. وهحط الكوبايات دي في الرملة، وجايبة كوبايات تانية عملت نفس الحاجة بالظبط كده. أنا حطيت الكوبايات بتاعتي في الرملة، عندي 1 2 3 4 5 6. وجايبة ألوان أكل، اختاروا الألوان اللي انتوا تحبوها. أنا جايبة أصفر وأخضر وروز وأحمر وأزرق وأخضر درجة مختلفة، برتقاني وموف. هنحتاج كمان صابون ايدين سائل، هنحتاج شوية بيكربونات الصودا اللي هو بيكنج صودا، وهنحتاج خل، وبس كده. انا عاوزة شكل الطبق بتاعي يبقى حلو شوية، فانا هحط حاجات مش لازم تحطوها، بس انا هحط. جايبة ورق كده، هحط الورق كده، هحط شوية الناحية التانية كمان. جايبة حاجة على شكل زرع، بس هو مش زرع حقيقي، لان احنا مش عاوزين ابدا نقطف الزرع بتاعنا، لانه مهم ان احنا نبقى عايشين في حتة الهواء اللي فيها نظيف، والشجر هو اللي بيخلي الهواء يبقى نظيف. فده شجر لعبة للزينة بس. هحط كمان شوية زلط، زلط انا جايباه لونه اسود. بس كده. دلوقتي هنبتدي بقى نعمل البركان. اول حاجة انا جايبة معلقة صغيرة عشان استعملها في اني احط بيكربونات الصودا في الكوبايات بتاعتي. 1 2 1 2 1 2. بعد كده هحط صابون الايدين. بعد كده هحط الالوان بتاعة الاكل كده. انا حطيت اخضر، هحط هنا ازرق، احمر، اصفر، هحط الفوشيا او الروز، هحط الموف، وبس كده. كده احنا جاهزين ان احنا نحط الخل في الكوبايات بتاعتنا. هتشوفوا يا اصحابي انه اول لما هنحط الخل في الكوبايات، الخل لما بيتحط مع البيكربونات الصودا بيروح فاير وعامل رغاوي كتيرة قوي، وهيطلع ويقع بره على كل الحاجات اللي احنا حطيناها دي، هيعمل زي البركان. دلوقتي يا اصحابي انا هحط الخل وهتشوفوا هيحصل ايه. شايفين يا اصحابي حصل ايه لما الخل اتحط على بيكربونات الصودا؟ خلى كل الالوان تفور ويحصل بركان الالوان. ادي الاصفر والاحمر والاخضر والفوشيا والازرق، وده كان موف بس الموف كله وقع تحت. لو شايفين، شفتوا شكله حلو ازاي؟ كل الالوان دخلت في بعضها هنا، وخلت الورق والزرع والزلط اللي انا حطيته كله بقى ملون. دي الناحية التانية برضو، هنا كل حاجة بقت ملونة. كده يا اصحابي نبقى خلصنا بركان الالوان. لو عاوزين تجربوا تعملوه في البيت جربوه وقولوا لنا، بس دايما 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 لازم يبقى معاكم حد كبير
وهو اللي يجهز لكم كل حاجة علشان ما نبهدلش الدنيا. ومهم قوي كمان انه دايما تفتكروا ان الحاجات دي كلنا بنتعلمها في المدرسة. كل البركان الالوان الحلو ده حصل لما الخل اتحط مع بيكربونات الصودا. هشوفكم الحلقة الجاية. باي باي.